السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو غنحاول ندير واحد الخططه اللي كتجمع ما بين الدروس ديال الدوره الاولى بالنسبه للناس ديال البكالوريا. يعني غنحاول نشرح العلاقات اللي كتجمع بين الدروس باش نفهموا هاد الدروس وما ننساو حتى واحد فيهم ان شاء الله. يعني بالنسبه لهذا الفيديو هذا غنحاول نقسمو على جوج لي فيديو. هاد الخططه نقسمها على شكل جوج ديال لي فيديو. اللي تفرج في الفيديو الاول يعني مازال الفيديو الثاني ان شاء الله. ان شاء الله نبداو. اشنو درنا في هاد العام؟ اول درس درناه هي لا كونتينيتي، يعني حنحاول نشرح بالعربيه والفرنسيه. لا كونتينيتي اتصال. هاد الدرس ديال الاتصال كيبازي على ليميت، يعني باش تفهم لا كونتينيتي خاصك تفهم ليميت. دونك ليميت تري اسونسيال. دونك اشنو درنا في هاد الدرس؟ درنا لا كونتينيتي اون اكس زيرو ولا كونتينيتي في الانترفال، يعني اتصال على الانترفال، اتصال على النقطه ابي كيلكم. لا كونتينيتي اكس زيرو المعنى ديالها بار ديفينيسيون خاصك تساوي الليميت يعني ليميت تري اسونسيال. ليميت ديال لا فونكسيون ديالنا كون اكس طوند فيغ اكس زيرو خاص تساوي الصوره ديال هاد اكس زيرو بلا فونكسيون اف ديالنا. ملي كنهضروا في الماط اكس زيرو راه كنهضروا ادروات وكنهضروا اكوش، اليمين واليسار. يعني خاص عاوتاني المعنى ديالها خاصك تكون لا فونكسيون كونتيني اون اكس زيرو بلس ادروات زائد فونكسيون كونتيني اكوش اكس زيرو موان. الا كان لا كونتينيتي اون اكس زيرو بلس زائد لا كونتينيتي اون اكس زيرو موان بحال بحال ديريكتومون كنقول لا فونكسيون كونتيني ديريكتومون. دونك ننتقلوا لا كونتينيتي في لانترفال. لا كونتينيتي في لانترفال كنعرفوا ان لانترفال فيه بزاف ديال لي بوين، لانفينيتي دي بوين. دونك بار ديفينيسيون ديال لا كونتينيتي في لانترفال يعني خاص لا فونكسيون ديالنا اف تكون كونتيني اون تو بوين في اي بوين دو اي. خاص لا فونكسيون ديالنا تكون كونتيني في اي بوين زيناها في لانترفال، تكون متصله في اي بوين زيناها في لانترفال. دونك معنى ديالها بالمات كيلكو سوا اكس زيرو ابارتيان اي اف ديالنا خاصها تكون كونتيني اون اكس زيرو. المعنى ديال المعنى. دونك كيطرح دابا واحد الكيستيون هنا. الكيستيون اللي كيطرح هو كيفاش غنبين لا كونتينيتي في واحد لانترفال. يعني خاصنا نحسب كل مره نحسب لا كونتينيتي في اي بوان في بزاف. دونك غنجبد واحد الحاجه اللي كتسمى لي فونكسيون اوزيال، دول اعتياديه. كنشوف لا فونكسيون ديريكتومون كنشوف فاش كنكون كونتيني، يعني بحال لا فونكسيون بولينوم الحدوديه. ديريكتومون الا شفت الحدوديه كنشوف ان راه كونتيني سور ار اللي هو دي دي اف ديالها. لي فونكسيون كوسينيس مع السينيس، فونكسيون ديال تريغونومتري. الدول المثلثيه كنشوفها ديريكتومون كنقول ان لا فونكسيون خاص تكون كونتيني سور ار وتكون الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو دي اف. دونك هنا غنجبد واحد الحاجه تري اسونسيال غتنفعنا من هادشي كلشي. اي فونكسيون زينها كيلكو سوا هاد لا فونكسيون اف راه كتكون كونتيني سور دي اف ديالها. يعني اي فونكسيون كتكون كونتيني في المجال التعريف ديالها في الجي دي اف. دونك هادشي كلشي هو الخطط اللي كتجمع هاد الدرس ديال الاتصال. يعني فيه عاوتاني فيه الصوره ديال لانترفال ابي لا فونكسيون كونتيني، وفيه عاوتاني دي تيوريم تما. المهم ليسونسيال هو هذا وليسونسيال حتى داكشي الاخر. دونك من بعد ما كملنا هاد الدرس غندوزو للدرس ديال الاشتقاق، ومن بعد نجمع هاد الجوج دروس هاد العلاقه اللي كتجمع بيناتهم. يعني لا ديريفابيليتي ديريفابيليتي اشتقاق الدرس الثاني. هاد الدرس الاشتقاق الثاني حتى هو نفس الطريقه بحال لا كونتينيتي، كيبازي على الليميت. حتى هو راه الليميت هو ديريفابل اون اكس زيرو ديريفابل في الانترفال اي.
يعني اكس زيرو المعنى ديالها ان ليميت ديال لا فونكسيون اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو سور اكس موان اكس زيرو كون اكس طوند فيغ اكس زيرو خاص يكون اكس ديفيرون اكس زيرو. هادي كتساوي اف بريم ديال اكس زيرو، اف بريم ديال اكس زيرو. لا كونتينيتي عاوتاني خاص تكون كونتينيو، المعنى ديالها كونتينيو اون اكس زيرو بلس زائد لا ديريفابيلتي معنا لا ديريفابيلتي اون اكس زيرو بلس زائد لا ديريفابيلتي اون اكس زيرو موان. دونك هنا في لانتيرفال نفس الطريقه بالنسبه للانتيرفال، نفس الطريقه. دونك غنمشيو للاهداف ديال هاد الدرس هذا. الاهداف هما هادو لو بوت. اول حاجه هو حساب اف بريم. غير كمعلومه، ملي بغينا نحسبوا اف بريم خاص بالضروره تكون لا فونكسيون ديريفابل. الا ما كانش لا فونكسيون ديريفابل راه ما يمكنش نحسبوا اف بريم. ثاني حاجه لا مونوتوني. مونوتوني يعني الرتابه، واش لا فونكسيون تزايديه ولا تناقصيه. دونك الرتابه كيعطي لنا اف بريم، كنحسبوا اف بريم كنقارنوا اف بريم. الا كانت اف بريم ديالنا كبر او يساوي زيرو لا فونكسيون ديالنا كتكون كرواسونت، يعني هنا كلكو سوا اكس بارتين دو اف ديالها. الا كانت اف بريم ديال اكس انفيور ا زيرو ديريكتومون ان لا فونكسيون ديالنا كتكون تناقصيه. دونك هنا غنحاول ندير العلاقه اللي كتجمع بين الدرس الاول والدرس الثاني. العلاقه اللي كتجمع بين الدرس الاول والدرس الثاني هي هذه. الا جمعنا الدرس الاول مع الدرس الثاني العلاقه اللي كتجمع بيناتهم هي الا كانت لا فونكسيون ديريفابل ديريكتومون لا فونكسيون كتكون اف كونتينيو. اذا كانت لا فونكسيون قابله للاشتقاق ديريكتومون لا فونكسيون راه كونتينيو. والعكس لا ما صحيح. العكس لا ما صحيح. سير درس كونتر اكزومبل هو لا فونكسيون لا فالور ابسولو دو اكس. هاد لا فالور ابسولو دو اكس راه كونتينيو واني ماشي ديريفابل سور لا ديريف راه كونتينيو اون زيرو اني n'est pas dérivable en 0. Continue en 0 n'est pas dérivable en 0. Donc, هنا إلا جمعنا هاد جوج دروس الدرس ديال لا كونتينيتي الدرس الأول مع الدرس الثاني ديال لا ديريفابيليتي، هنا كيخول لينا ندرسو واحد الدرس ديال إيتود دي فونكسيون، دراسة الجدول، إيتود دي فونكسيون. إيتود دراسة الجوال. الهدف ديال هاد الدرس هذا هو لا كونستركسيون، هو الرسم، يعني الرسم ديال سي دو اف. يعني باش نرسمو هاد سي دو اف خاصنا نتبعو شي مراحل، يعني نستعملو الدرس الاول مع الدرس الثاني. دونك عاد شنو هما دوك المراحل؟ اول حاجه خاصنا نعرفها هي دي دو اف ديال لا فونكسيون. ثاني حاجه خاصنا نحسب الليميت. ثالث حاجه هو الدرس الاول لا كونتينيتي، امتى كتكون لا فونكسيون كونتينيو، يعني لا كونتينيو سور دي اف وني خاص نبين. دونك ثالث حاجه هذيك رابع حاجه لا ديريفابيلتي. الدرس الثاني لا ديريفابيلتي ديري قابله للاشتقاق، يعني خاصك تعرف المعلومه راه ماشي بالضروره لا فونكسيون ديريفابل سور دي اف، ماشي بالضروره، يقدر تكون ولكن ماشي بالضروره توجور. راه كونتينيو ما كتعطيناش ديريفابيلتي اللي كتعطينا كونتينيو. دونك من بعد الحاجه الاخرى هي اف بريم. من بعد كنقول لا فونكسيون ديريفابل كنحسبوا اف بريم. من بعد اف بريم كتعطينا الحاجه الاخرى هذه كتعطينا لا مونوتوني، اشاره هذيك الرتابه لا مونوتوني دو اف، يعني واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. دونك رابع حاجه هذيك الحاجه الاخرى لو سيني دو اف، يعني اشاره اف اما تكون لا فونكسيون بوزيتيف ولا تكون لا فونكسيون نيجاتيف.
المعنى ديال بوزيتيف خاص تكون لا فونكسيون ديالنا فوق محور الافاصيل بحال هنا. هنا راه كاين لا فونكسيون ديالنا بوزيتيف هنا، ومن هنا لهنا راه بوزيتيف. دونك متى كنقولوا ان لا فونكسيون بوزيتيف، يعني الا كانت لا فونكسيون ديال اف دو اكس كبر او يساوي الزيرو كيلكو سوا اكس ابارتينات دو اف ديالنا. وهنا نيجاتيف، المعنى ديال نيجاتيف خاص تكون لا فونكسيون تحت محور الافاصيل. ها هي من هنا حتى لهنا راه محور تحت محور الافاصيل، من هنا حتى لهنا راه تحت محور الافاصيل، راه نيجاتيف هنا لا فونكسيون من هنا وهنا راه نيجاتيف. يعني كيلكو سوا اكس ابارتين دو اف لا فونكسيون ديالنا اف دو اكس خاص تكون انفيريور ا زيرو. دونك من بعد ما كملنا هذا الدرس كيطرح لنا واحد لا كيسيون، لا كيسيون ديال لا كونستركسيون، يعني ديال الرسم سي دو اف. المشكل كاين في الانفيني، اما بلس انفيني ولا موان انفيني. ما عارفين كيفاش غتكون لا فونكسيون في الانفيني، واش غتطلع نيشان، واش غتنزل، واش غتمشي فوق، واش غتنزل كاع مع محور الافاصيل، ولا غتنزل لتحت، ما عارفينش. وكذلك بنفس الطريقه تاعنا، واش ما كان فونكسيون هكا ولا هكا ولا هكا، ما عارفينش. يعني الجواب ديال هاد لا كيسيون كاين في الدرس الاخر، يعني الفيديو اخر ان شاء الله.